أعاني من شغلة التنفس، يعني من 10 ل 15 سنة ما بعرف طعم النوم يعني. ف رحت على دكاترة كثير وفحصت فحوصات كثير وما استفدت أي حاجة يعني صدقا. فيعني سمعت عن برنامج بالليزر في عند الدكتور مهند الكسواني في المركز الأوروبي. فقلنا نجرب يعني صراحة التجربة فوق كل شيء. فأنا يعني هذه ثالث جلسة بجيها، وطبعا كنت أول صراحة حاط 90 أو 80% مش ناجح. الحمد لله رب العالمين يعني تحسن الوضع 90% أو 99% أقدر أقول لكم يعني إن شاء الله، لأن الوضع اختلف كليا. صرت أنام، صرت أرتاح يعني، بطلت كنت أنحرج إذا بدي أروح أحد يعني صدقا أنام أو كذا. هسه الحمد لله رب العالمين يعني اختلفت الأمور كاملة، وبارك الله فيكم.